هاد الشارع في شوماي انا اللي كنشدو وكندير الخير في سبيل الله، ولكن بدون الشارع كاع عندهم ما نعرفش، الخدامة ما عندهمش بزاف ديال الخدامة، وكيفوتوا من هنا كيمشيو يخدموا الفوق القنطرة اللي عند الجوطيه، وما كيشطب هذاك الشارع من تماك تقريبا شي 6 شهور ما جاش. ودابا شوف حاليا انا اللي كنرجع هاد الشارع منقي سفيان الناظور، ونتمنى الرسالة باش توصلوا تشوفوا بعينكم. ها انتم، ها انت شتيتو، ها انت، ها انتم، ها انتم هز شوفوا هاد هاد البلاصة غادي نشطبها انايا كاملة كما كتشوفوا. وانا كندير الخير، هو كندير كنعاون ازكواغ سليمان ازكواغ الرئيس ديالنا، حتى هو مسكين كيشوف هذاك الشطابه اللي كنشطب انا. انا كنت خدام في الشركة، كنت خدام انا قدام، كنت خدام في الشركة، راني مطرود حاليا في 2017. والرسالة ديالي بغيتها توصلها باش يرجعني الخدمة، نرجع لخدمتي العمل ديالي. انا من 2017 وقفوني الشركة، بغيت يحل سليمان ازكواغ، بغيت يحل المشكل باش نرجع للخدمة. انا كنخدم بالقلب ديالي، القلب ديالي كنخدم، ما كنغشش كاع في الخدمة. انا واخا ما كندير الخير كنشطب هاد الشارع بالقلب كما كتلاحظوا. ها انتم تشوفوا الشارع منقي. ها انت ولا هاد البلاصة راه غادي نقيها انا غادي نقي هاد البلاصة، وهو الرسالة ديالي غادي توصل عند ازكواغ، يرجع عندي باش يرجع لي العمل ديالي. انا مطرود، طردوني الشركة، طردتني وما رجعتليش الخدمة كما كتشوف. انا بغيت نرجع للعمل ديالي، فهمتي ولا يدير معايا الجهد باش نرجع للعمل ديالي. حاليا انا سفيان من اسبان، انا كنشط في شوماية، راه كندير الخير في وجه الله، يعني بنادم ماشي يفكر في الاحساس ديالي عاود يرجع لي الخدمة ديالي. انا كنت خدام قديم الدراري، ملي كنت انا كنت تما سليماني، كنت تما وين، كنت تما جمال، فهمتي ولا سليماني قشار كان تما، وبغاو يديروا يوقفوا على هادشي باش يرجعوني، والو ما داروا والو. كنستنى، كنبقى كنستنى والو، يعني الخبر ما كاينش، فهمتي ولا. وتمنيت هاد الرسالة باش غادي توصلكم. انا الدراري كاملين في الشركة ديال كازا تكنيك كيعرفوني، انا كيعرفوني من القدام، ماشي راه من جديد. بغيت نخدم العمل ديالي يرجعوني الخدمة، ولكن جديد وماشي قديم، غادي نخدم من جديد، فهمتي ولا. يعني نبدا من ال zéro، يعني نبدا بال zéro جديد، فهمتي ولا، نخدم العمل ديالي. المهم هاد الرسالة كنتمنى توصل لازكواغ باش يوقف معايا يردني الخدمة، هو راه كيعرفني، انا في صبان. والسلام عليكم. واش كنتمنى الخير. هاد الفيديو علاش درتو على ازكواغ باش يرجعني العمل، فهمتي ولا. هادشي اللي باش غادي نوصل تما الرسالة ديالي لازكواغ باش يرجعني الخدمة، يوقف معايا. راه عييت معاهم بهذاك النهار فاش كنمشي عندهم الادارة، كنستنى غادي يردوا علينا، غادي يردوا عليا، ما كاين والو، وانا كنستنى والو. بغيت ازكواغ يرجعني للعمل ديالي، حيت انايا تما ما كاينش شكون، انا عندي المسؤولية ديال الدار باش اللي غيخلص الضوء والماء والمصاريف ديال الدار، فهمتي ولا. حيت انا ملي كنت خدام كنخدم ديما، عمر ما كان عنديش المشكل مع المشكل مع الشركة، عمر ما كاينش معايا المشكل مع الشركة. الشركة عمر ما لقات معايا المشكل الا بدون كان عندي العذر، وهذاك العذر المهم يرجعوا لي العمل ديالي، يرجعوا لي العمل. حيت انا ما درت maladie باش ما رجعونيش، حيت ما درت maladie، كنت درت maladie كون رجعوني، فهمتي ولا. حيت انا كنت مريض، فهمتي ولا، وما درت maladie، يعني كنت مريض شهر وانا جالس، وتمنى كنت شهر وانا جالس حيت مريض، كنت انا عندي شي عذر وبغيت يوقف معايا يرجعني من جديد، هو انا نبدا من جديد، فهمتي ولا، نبدا من ال zéro. ونتمنى الرسالة ديالك توقف معنا يا زكو. انت الشارع كيفاش كيوليتو، يعني بدا كنشطب، فهمتي ولا. شوف الشارع كله كنشطبو على الرمليات، الرمليات، الرمليات. انا اللي كنشطب هاد البلاصة. شوف كي الطارو كيفاش كندير، شوف هاد البلاصة هذا غادي نقيها، مازال عاد غادي هادي مازال عاد غادي نشطبها، انا غادي نتكلف في الشطابه. والسلام عليكم وشكرا، نتمنى يكون خير. واحد التحيه. انا من المطرود، من القدامين، من 2017. بغيت باش يوقف معايا، الرسالة ديالو غادي توقف معايا ويرد عليا. انا ساكن في صبان، انت ولا في صبان. والسلام عليكم، عند سعيد غردو، والسلام عليكم.